السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ويد سالي. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نتقاسم معكم فكرة غنقاد حامل العطور، انني فين غنبقى ندير les parfums ديالي بهاد الطبسيل ديال ال micro-ondes. كنخسر لي لحتو وحتفظت بالطبسيل. غندير دوائر من الكولا، غندور بها الطبسيل كامل وغنخليها حتى تنشف. بعد ما نشفات الكولا ما كتحتاجش وقت كثير. من بعد كندير من فوقها كولا بيضاء عادية، وكندير من الفوق papier aluminium وكنبرك عليه مزيان باش يثبت يشد مزيان. من بعد بال coton-tige كنحاول ندير دوائر على ديك الكولا اللي درت لتحت باش تعطيني ال forme الفوق، وكندير حتى الجناب ديال الطبسيل. ومن بعد نقطع هذاك الشيء اللي شايط ديال papier aluminium. هنا بعد ما قطعت الزائد ديال الالومنيوم، انا كيتسحاب لي، انا فاش كنت كنصبغ يتسحاب لي واش كنت كنفيلمي، ساعة كان كلشي ساكت. المهم صبغت بصباغه كحلة وهزيت بونجا والصباغه مازال ما ناشفاش، وكنبدا نمسح في نفس الاتجاه داك الزائد ديال الصباغه وغنخليها تنشف. بعد ما نشفت لي الصباغه غناخذ عقيق عادي ديال العنق، غنلصقو بالكولا في الجناب ديال الطبسيل. هنا بعد ما ساليتو من التزيين، هذا هو الشكل ديالو كما كتشوفوا كيدور بسهولة. هذا هو الشكل النهائي بعد ما درت فيه les parfums. نتمنى تعجبكم الفكرة، والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.